السلام بالغزالات ديالي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة حنان ليكس. مرحبا الف مرحبا. هاد النهار ان شاء الله جيت نشارك معكم المحل ديال قديم جديد، حيت بزاف الاخوات كانوا شحال هذا كيصيفطوا ليا كيقولوا واش عندكم في ايطاليا محلات ديال القديم. عندنا محلات ديال القديم، نقولوا قديم نقولوا جديد، لانهم حويجات نقيين بزاف كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. هاد النهار جيت ندير معكم غير دويره. بالصدفة لقيت راسي حتى هاد المحل انا اول مرة كنزورو، ماشي هذا هو اللي كنمشي ليه انايا، ولكن هذا اول مرة جا في الطريق ديالي، قلت علاش ما نصورش مع الاخوات هاد الفيديو. كيف كتلاحظوا الطبيصلات عندهم ديال السلاطه الكبيرة، يعني عندهم طبيصلات ديال الفران، عندهم الكيسان، عندهم. شوفوا البنات الا كنتو يعني قرابين شي محل هنا في ايطاليا ديال القديم، راه شي حاجة اللي عندهم زوينة بزاف والثمن مناسب. بالنسبة لهاد الطبيصل هذا كيبان لي بحال داك الطبسيل ديال الطوس ديالنا في المغرب، هذا داير 19 اورو تقريبا، نقولوا 20 اورو مغربية، نقول اكثر. المهم بالنسبة لهنايا عندهم الطباصل بزاف الانواع الطباصل، هانتوما كتشوفوا ديال ال dessert، ديال الفران. هما انا عجبوني هاد ال design ديالو زوين. كاينين هادو اللي كيديروا فيهم الفرماج اولا الزبدة، زوينين حتى هي دايرة شي 2 اورو شي حاجة، يعني ما كاينش الغلا في هاد المحلات هادو نهائيا. كلشي تقضى، كلشي يدي حويجات لكوزينتو. هنا بالنسبة لهاد البلاصة دايرين فيها غير الطباصل ديال السلاطه والطباصل ديال الفران، الانواع ديال الطباصل ديال الفران. هنا اللي ثار انتباهي عندهم تقريبا غير الديكورات اللي غاليين، اما ما تبقى في المعينات كلشي يعني في متناول الجميع. عندكم هذه ديال الكيكه راني خدتها البنات، هذه بالضبط كنديرها 30 اورو، رجعت غير 11 اورو شي حاجة، راني خديتها عجبتني بزاف تيراتني. عندهم هاد كويسين. المهم البنات اللي حداها شي محل ديال القديم هنا في ايطاليا راه كتلقاو الهموز، شي حاجة اللي هي زوينة والثمن قلت لكم مناسب. هنا البنات راه الفخار كاين في ايطاليا. كاين شي وحده كتقول ما عندكمش الفخار في ايطاليا، اختي كاين الفخار في ايطاليا. شوفوا ضربوا على الطبيصلات هكا مع الشتا والبرد مع زويتنات مع زويته كيجيو روعه روعه روعه. عندهم هادشي ديال الكيكه حتى هو ديال الطين، عندهم طواجن الطين غير هما في شكل اخر حتى هما كيطيبوا فيه في الفران او لا فوق البوطه. هنا جينا دايرين دوك القراعي الكبارين، المهم كل واحد والذوق ديالو. هنا كاين دوك الطبيصلات اللي كيكونوا بفرديين، يعني كيتباعوا كل واحد بوحديتو، هادو دايرين شي 2 اورو شي حاجة. وكاينين الطباصل اللي كيكون فيهم ال service، هادوك الطباصل اللي كيكون فيهم ال service البنات راه واحد الثمن خيالي، شي حاجة اللي زوينة بزاف. انا مع مشيت واحد الوقيته اللي كانوا غادي يسدوا، بحال خطفت معكم غير واحد petit vidéo هكا غير باش نشارك مع الاخوات فقط. هنا كاين داك التويشيات صغار، انا عجبني هاد المهيرزه كتلعب 5 اورو، راه كبيرة البنات غير كيبان في فيديو هكا شوية صغير. عندهم الطنيجرات ديال inox، عندهم البرامي، الكوكوطه، كاين شي حاجة اللي كتلقايها معمرها تستعملات، يعني راه كتلقايها بالكرتونه ديالها. راه ما صورت لكمش واحد الجهة اللي كيديروا فيها الماكل بالكراطن ديالهم، عمرهم تستعملوا وبنص الثمن. عندهم هاد المقيلات هادو اللي عجبوني بزاف، ما عرفتش شنو الثمن ديالهم. كيسبقت قلت لكم راني درت لكم واحد الفيديو غير خفيف ظريف، كانوا غادي يسدوا. هنايا طناجر اللي بغيتيها راه كاينه هنايا. المهم بالنسبة للفيديو راه كيشرح نفسه، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف، اللي دايرة 12 اورو تقريبا، دايرين 3 ديال دوك المقالي هما الطنيجرات هادو. البنات ضربوا لي على هاد السربيسات، هادو ال service اللي كيكون شوفوا 34 اورو ما تلقاوهاش في الجديد. عندكم هنايا ال service ما نقول لكمش البنات راه فوق 40 طبسيل 60 طبسيل، شي حاجة اللي رخيصة بزاف. انا عجبوني هادو البنات اللي داير ليهم 6 اورو 35، فيهم 6 طبيصلات، والطبسيل كيكون هكا طويل، يا سلاطه يا حوتي اي حاجة، المهم كيجيو زوينين والثمن رخيص رخيص البنات. انا كنصور دابا وعاد كنلاحظهم انا الثمن ديالهم رخيص. هنا عندهم هذاك les bonbonnières اللي تا هما تالو الاعجاب ديالي زوينين، كيعجبوني بزاف، دايرين 6 اورو، كاين 7 اورو، كاين 12 اورو، كاين 20 اورو. بحال هاد الخضرة هادي غزاله حمقتني، هادي يمكن دايرة شي 20 اورو ولكن تستاهل، يعني باقا جديدة. ومن غير هادو ديال ال bonbonnière البيضين الزاج، يعني الانواع متنوعه، كاين اللي فيهم brillant، كاين اللي فيهم simple، كاين اللي فيهم واحد ال design هكا قديم. المهم داكشي كيبقى على حسب كل واحد والذوق ديالو، والثمن كيبقى مناسب. يعني باش المحلات هادو باش كيعجبوك الثمن مناسب على قد جيبك، على قد ما تشري دير كوزينتك. هنا هاد البلايص هادو دوك التويشيات الصغارين تا هما ديرهم شوية رخاصين، كل واحد شنو كيبغي. هادوك التليفون ضربوا لي البنات على هاد التليفون ديال زمان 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 زمان، حتى واحد يمكن ما لحق عليهم. هادوك تحطوا ديكور زوينين بزاف. المهم كاين شي تويشيات اللي هما رخاصين، وكاين بحال هادو اللي قلت لكم هاد الديكورات كيكونوا شوية غاليين. ضربوا لي البنات على الكيسان، ما كاين غير الصور فوق و12 فوق، يعني رخاصين. كاين الرخيص وكاين اللي عنده الثمن يعني كيكون شوية قديم. هنا كيسان عندهم كاين 6 اورو، كاين 8 اورو، كاين ديال العصير، كاين ديال la glace، كاين المهم كيبقى في متناول الجميع. كاين اللي رخاصين وكاين اللي غاليين. بحال هادو عجبوني بزاف كبارين دايرين 28 اورو 6 بالغطايه ديالهم، شي حاجة اللي هي زوينة. يعني كاين شي حوايج اللي باقيين جدادين ومحطوطين في هاد المحلات هادو. الكيسان انتم كتلاحظوا معايا انت الانتباه هاد ال casque هذا الديكور. هنا البنات اللي اكتشفتو هو قيس عندهم النحاس. انا فايته شايفه النحاس في واحد المحل ديال القديم، انا هذا عجبني فيه النحاس، عنده داكشي النحاس قديم، شي حاجة اللي زوينة صراحة الله. ولكن تمنيت البنات كون لقيت شي طنجره كبيرة هكا ديال النحاس، زعما صراحة نفسي فيها شي حاجة زوينة. هنا صافي غادا ندوز نخف نزربن هكا، غادا ندير لكم واحد الفيديو مقتطف هكا خفيف ظريف باش دغيا خصني نخرج. هذا ديال 2 اورو شي حاجة كسكاسه البنات، هذا ديال الزاج. قلت لكم راه الطبسط عندهم ديال الفران اشكال وانواع، وعندهم بلاطوات. البلاطوات البنات عندهم بزاف ورخاصين. هنا دايرين في هاد الفيترينا داك الكريستال الغالي، داك الصغيورين كريستال الغالي راه دايرينو في الفيترينا. كتكون شي حاجة اللي هي متينة غالية راه كيديروها في الفيترينا، حيت كاين واحد ال service ديال الطباصل هنا راه واصل 80000 ريال. وكاينين المواس اللي كيكونوا رخاصين طبعا بطبيعة الحال راه كيسدوا عليهم هنا في الفيترينا، نتوما عارفين. هنا كاين داك الديكورات العاديين. هنايا دوك اللي كيكونوا الكبارات اللي كيكونوا متانين حتى هما كيديروهم واحد الثمن، بحال ما شوفوا شحال الثمن ديالو. شي حاجة اللي كيكونوا هما عارفينها متينة كيحطوها في هاد الفيترينا، ما كيخليوهاش هكا محلولة على هكا. المهم راكم تماكين. بالنسبة للسربيسات وحدين اخرين غنوريهم لكم. غزالين غزالين، شي حاجة اللي هي top. ونقول لكم راه عندهم حتى الحوايج، عندهم الطبلات، عندهم كراسة، عندهم المهم داكشي اللي عندهم غزال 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 غزال. مرة اخرى ان شاء الله غادا نرجع معكم وندير معكم فيديو طويل باش تستافدوا. هادو هما الطباس اللي قلت لكم البنات، هادو شوية غاليين في الثمن. انا عجبني واحد ال service هنايا بحال دابا هادي بالسوبيره ديالها بالطباصله 33، ما تلقايهاش حتى في الجديد. شوفوا البنات ضربوا لي على الطباصل شحال من طبسيل وشحال من السوبيره، يعني كيتباعوا واحد الثمن رخيص بزاف بزاف صراحة الله. عندهم واحد ال service اللي عجبني هنا واخا شوية غالي ولكن يستاهل، داير تقريبا 18000 ريال مغربية. شوفوا هاد ال service هذا واللي من موراه، يعني الفيترينا تعمرها غير بالطباصل وبالزلايف هذيك الكبيرة ديال السلاطه. المهم داكشي عندهم زوين. بالنسبة لهاد الكيسان هادو عندهم بلاطوات، وعندهم هادو البنات اللي عرفات تكتب لي في ال commentaire. انا واخا هي غالية ولكن ما عرفتش علاش كتحتاج هنايا، الناس قدامينا في الطريق قدو يعرفوها. عندكم هنا هاد الكيسان دايرين 17 اورو، ولكن تقريبا شي 35 كاس. هادو بحال شي باري ياخذهم دايرين 21000 ريال، ولكن راه ال service كامل. هادو كاملين يعني service كبير. البنات ضربوا على هاد الساعة هادي ايامات زمان. اش كنقول لكم، يعني كي هاد المحلات هذا كيرجعوا بكم شوية اللور وكيعطيكم حتى الجديد. المهم هنا ما بقى لي غير نقول لكم نودعكم ونقول لكم مع السلامة. قبل ما نقول لكم مع السلامة ضربوا لي البنات على الباب ديال المغرب، لقيتهم انا هنايا بالصدفة 35 اورو، ومني هزيتهم راني لقيتهم ثقالين. ايوا هنا نخليكم البنات ونقول لكم مع السلامة. الفيديو اخر ان شاء الله يلقانا ويلقاكم في احسن حال، ونتمنى ان شاء الله نرجع مرة اخرى ويكون عندي الوقت ونمشي واحد الوقيته ما يكونش هما غادي يسدوا، وندير معاكم فيديو طويل ونوريكم ما تبقى اللي كاين عندهم في المحل. يلا مع السلامة، الفيديو اخر ان شاء الله يلقانا ويلقاكم في احسن حال.